1000 واحد اجيبه، اكو 1000 واحد اجيبه. لا، تقعد تقعد. اذا اقعد اقعد، انت ماخذ فلوس، نعطيك اجور احنا. علي. اقعد. خلاص. اقعد. بالموبايل. تضربني بالموبايل؟ عوفي عوفي، انت فد واحد نصاب ومحتال، اقعد. افضحك افضحك قدام الكاميرا. شنو اتحداك؟ افضحك قدام انت الكاميرا. كلامك دكتور، انت شيبة هذا. وخر ايدك. شيبة. وخر يلا. ايدك. وقف وقف، انا اقعد. انا كنت بمكانك، لا بس اقعد، انا كنت بمكانك. اوقفي. تفضل. تعال تعال بابا. تفضل. تعال. عب منو هذا؟ اقعدي اقعدي ست ميلاد. هلا هلا وسهلا. مرحبا. تعرف هذا؟ لا اكيد اي ما. طبعا ما تعرف، لأن انت نصاب. شنو؟ انت فد واحد ما تستحي. مرحبا استاذ علي. اهلا وسهلا بك. شلونك؟ أهلاً. شنو مشكلتك حبيبي؟ سولف، سولف لها ست ميلاد. سوى كوارث، هو شنو هذا؟ انا مسوي كباب. كباب؟ عمي اقعد اسمع عدل، راح اموت من عندك. اقعد اقعد استاذ علي، مو فهمتك قبل 4 ايام من جيت okay، اشتكيت وهسه أنا. جبناه وجيت. زين، يعني احنا بس الله ووالدي. زين، اكل لفه فلافل، ليش راح يمه ضرب ابره وشله وسقط ابويا؟ ليش؟ يعني السبب شنو ليش؟ واحنا عيشتنا على ابويا وانا بروفيسور، اشتغل. يعني انتوا عفتوا كل المستشفيات رحتوا على هذا؟ العفو، وين نروح يعني؟ هو شوي نسمم من ورا لفه. إي هذا طبعاً هذا. انت شنو هو؟ انت مع احترامات العالم، انت دكتور فاشل، حتى مع احتراماتي يعني لكم. أنا دكتور فاشل؟ فاشل، اي، وما تعرف كل اسم الطبابه. هذا شو زين يقول وما هذا؟ اي تحكي غير هاجم بيتهم أنا جيت بيت فاشل. بيت. اكبر فاشل. طبعاً طبعا شنو فاشل. كلمة فاشل؟ انت فاشل، ما وانا دام كنت مع احتراماتي. أنت فاشل، أكبر فاشل. اسمع، طبعا اسمع. ليش تضربه؟ حسبي الله ليش تضربه؟ حسبي الله ونعم ليش الوكيل. تعال لا. زين، ليش حسبي الله تضربه؟ ونعم الوكيل. ليش تضربه؟ أنا فاشل. فاشل، انت فاشل، شنو؟ شنو لا؟ لا؟ احترم نفسك. انت فاشل. انت واحد فاشل. انت فاشل انت. خليه خليه خليه. تعال تعال تعال. ما أنا لا لا والله ما اطلع حركتي. لا، خلاص. اطلع حركتي بيها. انا زين. فظيع على العراقيين. شل ابويا واحنا عيشتنا عليه، زين، وانا قوة منا ومنا. شنو على العراقية؟ شنو؟ اقعد اقعد اقعد، وهذا دكتور هاي، اسلوب دكتور هاي. انت دكتور لو شقاوة؟ قشاوة شنو؟ قشاوة شنو؟ شباب، لا تخليه يطلع. هذا حين لا تخليه بالحين. يطلع. شوف. انت شنو؟ انت غير دكتور انت. انت غير دكتور انت. غير دكتور انت. لا تضرب، اقول لك لا تضرب لا تضرب، ما عاد هسه لو ما احترام العالم هسه من انا اعرف شو اسوي. اطلع برا. زين، اطلع أعرف شو برا. أسوي لك. اطلع برا. عفوي عفوي. اطلع برا. عفوي عفوي عفوي. طلع يلا. خليه. فعني. خليه دفعك هاي. طلعوا، خلينا نكمل البرنامج. اطلع برا. عالم شكاوي. طلعوا يا شباب، طلعوا. لا تذبين مي، عندي حلقة ثانية، يعني كاظم مدلل. تقول ايش واحد من جماعتنا. زين، رجال اسبوعين انا عليه. ما كذب عليها ماي، ده خلطك بالقلاص. خمس ميلاد انت قلت لك، مو قلت لك واحد يشبه والله. ما قلت تشبهني. هذا صاير من كاظم مدلل.